السلام عليكم. وعليكم السلام. القى عندك قلص؟ سيارتي مغرزه هناك. لا والله اخوي، قلص ما عندي، بس ممكن اسوي لك بحث بالنت واطلب لك اياه. ممتاز. تفضل استريح. قلص قلص، وين مغرز هناك؟ ايه، ثاني عرقوب. ان شاء الله. شاي، قهوه؟ ما تقصر اخوي، بس بسالك سؤال. تفضل اخوي. انا ما عندي ارسال في تلفوني، انت كيف عندك نت؟ شابك من الشركه. كيف يعني؟ هذا لابتوب هواوي MateBook D16، من يوم ما اخذته وانا اداوم من اي مكان، لانه وزنه خفيف وسهل الحمل وتقدر تفتحه 180 درجه. اول كمبيوتر محمول بالعالم حصل على شهادة قدره اشارة واي فاي من فئة 5 نجوم، اكثر من 270 متر، يعني تقريبا ربع كيلو. ما شاء الله. زين اخوي، تقدر تطلب لي هاللابتوب؟ اطلب لك القلص ولا اللابتوب؟ ملحق على السياره، بطلعها بعدين. حاضر. توصيل هني؟ ايه. طلبت لك إياه. وصل. اشكرك. حاضر اخوي. اقدر احصل تاكسي هنا قريب؟ روح سيد ثاني لفه يمين. okay. ولا يهمك.